السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم على موقع من اهم مواقع الغوص المصرية، وهو موقع سفينة زيست الجرم. تم البدء في بناء السفينة في 9 ابريل عام 1940، وكان بطول حوالي 126.5 متر، وعرض 17.5 متر، وعمقها حوالي 7.5 متر. تم بناء زيست الجرم لصالح ألبين لاين، وكانت وزارة النقل الحربي تمول زيست الجرم جزئيا. كانت سفينة تجارية ومجهزة بشكل دفاعي بتسليح مدفع 120 ملي مثبت عليها، ومدفع رشاش ثقيل للغطاء الجوي المضاد للطائرات. أكملت السفينة 3 رحلات ناجحة في حياتها المهنية. الأولى كانت للولايات المتحدة لجمع القضبان الفولاذية وأجزاء الطائرات، والثانية كانت للأرجنتين لجمع الحبوب، والثالثة كانت لجزر الهند الغربية. وقبل رحلتها الرابعة والأخيرة خضعت لإصلاحات في مدينة غلاسكو الإنجليزية. غادرت السفينة مدينة غلاسكو في رحلتها الأخيرة في 2 يونيو عام 1941، متجهة إلى مدينة الإسكندرية في مصر. وشملت حمولة السفينة شاحنات ومركبات مدرعة ودراجات نارية وبنادق وحقائب ذخيرة، بالإضافة إلى معدات لاسلكية وأحذية وأجزاء الطائرات وعربات السكك الحديدية و2 قاطرة بخارية. تم نقل هذه القاطرات البخارية وما يرتبط بها من الفحم والمياه كبضائع على سطح السفينة، مخصصة للسكك الحديدية الوطنية المصرية. أما الشحنة المتبقية فكانت لقوات الحلفاء في مصر. تم استكمال طاقم السفينة بقيادة النقيب ويليام إليس ب9 أفراد من البحرية لتجهيز مدفع الرشاش ومدفع مضاد للطائرات. بسبب نشاط القوات البحرية والجوية الألمانية والإيطالية في البحر الأبيض المتوسط، أبحرت زيس الجرم كجزء من قافلة عبر كيب تاون بجنوب أفريقيا. وعندما غادرت انضم الطراد الخفيف HMS إلى القافلة. وبسبب الاصطدام في قناة السويس لم تتمكن القافلة من العبور عبر القناة للوصول إلى ميناء الإسكندرية، وبدلا من ذلك رست في خليج العقبة في سبتمبر عام 1941، حيث ظلت راسية حتى غرقها في 6 أكتوبر عام 1941. كان هناك حشد كبير لقوات الحلفاء في مصر خلال سبتمبر عام 1941، واشتبهت المخابرات الألمانية في وجود حاملة جنود في المنطقة لجلب قوات إضافية. تم إرسال طائرتين من جزيرة كريت للعثور على حاملة الجنود وتدميرها. وفشل هذا البحث، ولكن إحدى القاذفات اكتشفت السفن الراسية في الخليج، وتم استهداف أكبر سفينة، حيث ألقوا قنبلتين شديدتين الانفجار وزنهما حوالي 2.5 طن على سفينة زيست الجرم، وكلاهما أصاب مكان رقم 4 بالقرب من مؤخرة السفينة. أدت القنبلة وانفجار بعض الذخائر المخزنة في المخزن رقم 4 إلى غرق سفينة زيست الجرم وفقد 4 بحارة و5 مدفعية. وتم نقل الناجيين من قبل الطراد HMS. وحصل الكابتن إليس على وسام OBE عن أفعاله في أعقاب الانفجار. وحصل أحد أفراد الطاقم إنجوس ماكلي على وسام جورج وميدالية لويدز الحربية لشجاعته في البحر لإنقاذ عضو آخر من أفراد الطاقم. بقيت معظم الشحنة داخل السفينة ما عدا القاطرات البخارية التي كانت على السطح أصبحت بجانب الحيطان. وفي أوائل الخمسينات من القرن الماضي اكتشفها المكتشف العالمي جاك كوستو باستخدام معلومات من الصيادين المحليين. وقد تم رفع عدة أشياء من الحيطان بما في ذلك دراجة نارية وخزنة القبطان وجرس السفينة. وبعد زيارة كوستو تم نسيان الموقع واكتشافه مرة أخرى في أوائل التسعينات. وبدأت شرم الشيخ في التطور كمنتجع للغوص، وتم استئناف الغوص الترفيهي على زيست الجرم. ويجذب الحطام العديد من الغواصين بسبب كمية الشحنة التي يمكن رؤيتها واستكشافها داخل السفينة، حيث تظهر الأحذية والدراجات النارية والشاحنات والبنادق وأجنحة الطائرات وبعض الذخيرة والمحرك، والعثور أيضا على المركبات المدرعة وإحدى القاطرات البخارية بالقرب من الحيطان. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ومستني رأيكم في الكومنتات. وما تنسوش الاشتراك في القناة عشان نقدر نعمل فيديوهات تانية جديدة ومفيدة. وشكرا لكم ومشاهدتكم.